السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في فيديو جديد من فيديوهات مادة الرياضيات، مستوى الجذع المشترك علمي مسلك دولي. إذا اليوم إن شاء الله غادي نكملوا فيديوهات ديال درس لوغدغ دون ار، وغادي نهتموا اليوم في هذا الفيديو بالفقرة ديال لا فالور ابسوليت. دونك دو فاسون تري براتيك، داكوغ. غادي نهضر على لا فالور ابسولي. لا فالور ابسولي ممكن نعتبرها واحد العدد اللي هو موجب. دونك لا فالور ابسولي ديال واحد العدد اكس، لا فالور ابسولي ديال نومبر اكس ترمزوا ليها بهذا الشكل هذا، واحد جوج خطوطات يكونوا متوازيين بهذا الشكل. هاد الكتابه هادي شنو تنقراها؟ لا فالور ابسولي دو اكس، داكوغ. دو فاسون تري براتيك في لي زيكزارسيس شنو تيهمنا حنايا في لا فالور ابسولي؟ انه لا فالور ابسولي ديال واحد العدد تقدر تكون هاد العدد اكسبرسيون. المهم لا فالور ابسولي ديال اكس اما كتساوي لينا اكس فوقاش الا كانت اكس موجب سي اكس بوزيتيف، معنى اكس كبر من زيرو، ولا فالور ابسولي ديال اكس كتساوي لوبوزي ديال اكس. شنو لوبوزي ديال اكس؟ هو موان اكس فوقاش الا كان عندنا اكس نيجاتيف. دو توت فاسون لا فالور ابسولي ديال شي عدد ديما تعطينا قيمه موجبه. علاش هذه قيمه موجبه؟ لان اكس كبر من زيرو. وعلاش هذه حتى هي ممكن نعتبرها بوزيتيف؟ لانه اكس راه صار من زيرو. الا كان اكس صار من زيرو دونك اكس نيجاتيف مع هذا الموان راه بوزيتيف. اذا دو فاسون جينيرال وهذه قاعده اخرى نعقل عليها، انه لا فالور ابسولي ديال شي عدد ديما راه بوزيتيف، داكوغ. نعطي دي زيكزامبل على هذه. لا فالور ابسولي باغ اكزومبل ديال 5 سي ان نومبر بوزيتيف. اذا لا فالور ابسولي ديال واحد نومبر بوزيتيف تحيدو جوج خطوط وتتبقى سولمون العدد اللي كاين بيناتهم 5. راه الكتابه تنسميها لا فالور ابسولي جوج خطوط متوازيين، داكوغ. اذا لا فالور ابسولي ديال 5 بلوسكو 5 بوزيتيف دونك سي 5. لا فالور ابسولي ديال موان 3، هنا شنو عندنا هاد لو نومبر إلي نيجاتيف. لا فالور ابسولي ديال واحد نومبر نيجاتيف سي لوبوزي ديال هاد العدد. شنو لوبوزي ديال موان 3؟ سي 3. الوغ لا فالور ابسولي ديال موان 3 راه هي 3. دونك دو توت فاسون ديما الريزولتا كي دايره بوزيتيف، داكوغ. تري بيان. اذا عقل على القاعده الاولى مزيان. ابخي كاين عندنا واحد القاعده مهمه خصنا نكونوا عارفينها، هو انه لا فالور ابسولي ديال اكس او كاري. في الاعدادي كنا تنشوفوا ان لا باردون الغاسين ديال اكس او كاري سا دون اكس، مي تنعطيو واحد الكونديسيون انه اكس ضروري يكون بوزيتيف. هاد السنه هادي pour tout x un nombre réel، يعني x كيف ما بغا يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، الغاسين ديال x au carré سي توجور ايغال لا فالور ابسولي ديال x. اذا هذه قاعده نعقل عليها، قاعده مهمه. كيف ما بغات تكون x بوزيتيف ولا نيجاتيف ديما الغاسين ديال x au carré سي لا فالور ابسولي ديال x. لا فالور ابسولي ديال x. نعطي دي زيكزامبل. مثلا الغاسين ديال 7 au carré سي لا فالور ابسولي ديال 7 اي سي 7 اكزاكتومون. علاش؟ لان 7 بوزيتيف لا فالور ابسولي ديال واحد العدد موجب تبقى 7. ويمكن من هنا ديريكتومون نكتبو 7 لانه ديجا هنا 7 راه بوزيتيف، حنا عارفين غادي تيكون هذا بوزيتيف، نقدروا نكتبو غير 7. لا فالور ابسولي ديال موان 4 لو تو على بويسونس 2. فوالا نطبق هاد القاعده. شنو نجي نكتب؟ ما غاديش ندير بحال داكشي ديال الجوج نمشي مع الغاسيون ونجي نكتب موان 4. يا اون بليس الغاسيون راه توجور بوزيتيف. نو شنو تندير؟ لا فالور ابسولي ديال موان 4 و لا فالور ابسولي ديال موان 4 سي 4، داكوغ. ملي تيكون عندنا داكشي اللي كاين نيجاتيف على الانتيريور ديال هاد الخطوطه، يعني الانتيريور ديال الفالور ابسولي، راه الموان تتحيد وتبقى ليا غير 4، داكوغ. يعني الريزولتا خصها تكون بوزيتيف. تري بيان. واحد المجموعه ديال القواعد خصنا نكونوا ضابطينهم، غادي نحاول نكتبهم بعجاله. قلنا لا فالور ابسولي ديال اكس اللي توجور بوزيتيف. عندنا القاعده حتى هي نعقلوا على قاعده حتى هي مهمه، داكوغ. ثم عندنا هذه حتى هي نعقل عليها. نزيدكم قاعده اخرى، ديما لا فالور ابسولي راه ديما سيبيريور على اكس، داكوغ. لا فالور ابسولي ديال اكس توجور كبر من اكس، هذا نعقل على هذه مزيان. ثم حاجه اخرى، لا فالور ابسولي ديال موان اكس سي توجور ايغال لا فالور ابسولي ديال اكس.
Par exemple, خذ مثلا la valeur absolue de moins 4 c'est 4 ولا valeur absolue de 4 c'est 4 donc la valeur absolue de moins 4 راه égale à la valeur absolue de 4 وهذه قاعده مهمه نعقل عليها la valeur absolue ديال ملي تكون عندنا موان داخل هنايا يمكن لينا نحيدو ونكتب غير la valeur absolue ديال x داكوغ ايضا قاعده اخرى حتى هي مهمه نعقل عليها la valeur absolue ديال x لو تو او كاري هذه فهي كتساوي la valeur absolue ديال x او كاري سواء كان 2 على برا ولا داخل وهادو بجوج كلهم يمكن لينا نديرهم تيساووا اكس او كاري بلا فالور ابسولي هذه مهمه الله يرضيك ممكن تكون عندك شي كتابه بحال اكس او كاري الا بغيتي تكتبها على هذا الشكل عندك الحق او الا بغيتي تكتبها على هذا الشكل عندك الحق سورتو هذا لو سونس هذا بعض المرات تنحتاجوه في المعادله تكون عندي اكس او كاري وتنحتاج هاد اكس او كاري نكتبها على هذا الشكل هذا لا فالور ابسولي ديال اكس لو تو او كاري دونك هذه نعقل عليها الفالور ابسولي الا كان عندنا برودوي الفالور ابسولي ملي تيكون عندي برودوي يمكن ليا الفالور ابسولي نفرق على دي دو فاكتور نكتب لا فالور ابسولي ديال اكس فوا لا فالور ابسولي ديال ايكغيك نفس الشيء الا كان عندي ديفيزيون لا فالور ابسولي ديال اكس سور ايكغيك سي لا فالور ابسولي ديال اكس سور لا فالور ابسولي ديال ايكغيك يعني يمكن ليا نفرق هاد الفالور ابسولي على النيميراتور ديالو كوم سا ولا الا كان عندنا هاد الكتابه نقدر نكتبها سو سيت فورم داكوغ من بين الحويجات اللي خصنا نردو لهم بال لا فالور ابسولي ديال اكس بلس ايكغيك كاين اللي تيجي يدير ليا ايكال وتيفرق ليا فالور ابسولي على هاد الجوج تيقول ليا ايكال لا فالور ابسولي ديال اكس بلس لا فالور ابسولي ديال ايكغيك هادي سي با توجور عندنا هنا ايكال وبالتالي هنايا ردوا البال من هذه الله يرضي عليكم لا فالور ابسولي ديال اكس بلس ايكغيك سي با توجور ايكال لا فالور ابسولي ديال اكس بلس ايكغيك مي اون فيت بالنسبه ملي تيكون عندنا لا سوم لا فالور ابسولي ديال اكس بلس ايكغيك اون فيت il est inférieur d'accord inférieur égal la valeur absolue de x plus la valeur absolue de y on a على هذه القاعده هذه ديما la valeur absolue de x plus y il est inférieur à la valeur absolue de x plus la valeur absolue de y هذه مهمه وتنسموها l'inégalité triangulaire تفيدنا بزاف سورتو في ديمونستراسيون ديال دي زينيغاليتي اللي تيكونوا شويه فيهم الخدمه داكوغ تري بيان اذا هادشي الله يرضي عليكم خاصو يتحفظ هاد القواعد اللي كتبت هنايا كلهم خاصهم يتحفظوا ونعقل عليهم مزيان داكوغ كاين شي قواعد اللي عندهم علاقه ب لي زيكواسيون وخاصهم يتعرفوا هادو خاصهم يتحفظوا انا هضر عليهم دابا سورتو ملي تنبغيو نحل شي معادله ولا انيكواسيون ايكواسيون ولا انيكواسيون هاد القواعد اللي نكتب دابا خاصهم يتحفظوا لانه تنطبقوا بزاف في لي زيكواسيون لي زينيكواسيون وتيداروا لكم في الفروض المحروسه première règle, la valeur absolue de x égale à 0, ça signifie quoi? Ça signifie que, هذا الرمز ممكن تعقلوا لي بهذا الشكل signifie que ومن بعد في السيزيام راه غادي تشوفوا لا سينيفيكاسيون ديال هذا راه تتعني ايكيفالون وغادي تشوفوها مزيان في السيزيام شنو تيعني هذا الرمز اكزاكتومون المهم دابا نتوما هاد الفيلم نكتب لكم شي رمز بحال هذا اعتبروه بحال signifie que داكوغ لا valeur absolue ديال x égale à 0 signifie que x égale 0 يعني إذا كانت عندي شي معادلة على هذا الشكل بغيت نخرج هذيك المعادلة نحاول نكتبها على هذا الشكل ونكمل la valeur absolue ديال x égale à r avec r c'est un nombre réel positif كنانسيستي r positif إذا كانت عندي شي معادلة على هذا الشكل ها كيفاش نكتبها x égale à r ou x égale à moins r il est très important هادي نحتاجوها بزاف تلقاوها بزاف في لي زيكواسيون وحده اخرى حتى هي بحال لا فالور ابسولي ديال اكس ايكال لا فالور ابسولي ديال ايكغيك سا ايكيفالون كوا بغيت نحل معادله مثلا ندير بحال كنحيد لي دو فالور ابسولي شنو تنكتب اكس ايكال ايكغيك و اكس ايكال لوبوزي ديال ايكغيك اللي هو شنو هو موان ايكغيك وتنكمل وغادي نشوفوا التطبيق ديال هادو دابا ان شاء الله في واحد التمرين la valeur absolue de x ملي تكون inférieure ou égale à r avec r c'est un nombre positif كنهضر غير ملي تكون r positif الا عندنا شي انيكواسيون بحال هكا وبغيت نحل مثلا لينيكواسيون نخرجها شنو تندير كنحيد هاد لا فالور ابسولي شنو تتولي هاد لينيكواسيون تتولي بحال سو فورم دان انكادرومون تولي هاك تولي اكس صغر من ار والشيء الاخر تنديرو لوبوزي ديال ار اللي هو موان ار كانت عندي انيكواسيون بحال هكا ترجع على هاد الشكل ونكمل الحل وهادشي غادي نشوفو ثم عندنا لا فالور ابسولي ديال x supérieur égal à r avec toujours r positif ça signifie quoi que x il est supérieur égal à r ou x
انفيريور كاع لوبوزي ديال ار اللي هو موان ار. اذا الله يرضي عليكم هاد القواعد هادو مهمين في التطبيق في الحل ديال المعادلات والمتراجحات. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه دابا في واحد التمرين نحاولوا نطبقوا كاع هاد القواعد. داكوغ انا نخليهم حدايا باش اون فوا نطبق شي قاعده نقول لك فوالا شنو درت. نمشي ليكزيرسيس 1. ليكزيرسيس 1 سامبليفي. نقدروا ناخذوا شي ورقه اخرى كيبان لي احسن. فوالا فوالا دونك نمشي ليكزيرسيس 1. exercice 1 on simplifie direct نبداو نجاوبو. racine ديال moins 5 le tout au carré. هنا هادي شنو غادي نطبقو هاد القاعده ديال الله يرضي عليكم هادي. داكوغ شنو غنجي نكتب لا فالور ابسولو ديال موان 5 و لا فالور ابسولو ديال موان 5 شنو تندير راه هي 5. لا فالور ابسولو ديما تتحيد الموان يكون نومبر نيجاتيف ترجع بوزيتيف لوبوزي ديالو. داكوغ نمشي عاوتاني لهاد الاخرى. غاسين ديال 3 موان غاسين 7 au carré égale quoi égale la valeur absolue ديال 3 موان غاسين 7. وحنا خصنا نحيد هاد الفالور ابسولي. باش نحيد الفالور ابسولي خصني نعرف لو سين ديال هذا. هنا باش نعرف لو سين ديال هاد الديفيرونس الا عرفت الكومباريزون ديال 3 غاسين 7 يمكن لي نعرف هذا شكون اللي كبير في هاد الجوج. كندير تنعرف فين هو اللي كبير واش 3 ولا غاسين 7. هادشي شفتو في الكوليج يمكن لي 3 رفعوا كايس غتكون 9 وغاسين 7 او كايس 7 9 كبر من 7 الوغ 3 غادي تكون كبر من غاسين 7 وبالتالي هادشي شنو غادي يكون غيكون بوزيتيف. 3 راه كبر من غاسين 7. الا كان هادشي اللي كاين لداخل بوزيتيف لا فالور ابسولي ديال واحد النومبر بوزيتيف غيسد لوي ميم غتبقى ليا 3 موان غاسين 7 ونجي نكتب جوستيفيكاسيون كار 3 راه سوبيريور ا غاسين 7. علاش كتبت هاد الجوستيفيكاسيون هي اللي تجيستيفي ليا ان هادشي اللي كاين هنا لداخل راه بوزيتيف. داكوغ تري بيان. نمشيو عاوتاني لهادي غاسين 3 moins x le tout au carré. De même façon, هادي راه هي la valeur absolue 2 à l'intérieur. هادي راه هي la valeur absolue ديال 3 moins x. خصني عاوتاني نحيد هاد الفالور ابسولي. كنمشي نشوف لو سين ديال داكشي اللي كاين لداخل. كي داير هاد لا ديفيرونس. كنمشي هنايا x عندي عاطيني ولا يفرضوني ان x supérieur strictement 3. هاد x راه كبر من 3 ça veut dire 3 راه inférieur strictement x. ملي تيكون العدد الاول الصغر من العدد الثاني بمعنى هاد لا ديفيرونس اللي نيجاتيف. وإلا كان هذا نيجاتيف لا فالور ابسولي ديال واحد العدد ولا واحد التعبير نيجاتيف تتساوي ماذا لوبوزي ديال هادو. كيفاش تنكتب لوبوزي ديال هذا؟ كنمشي نغير غير لي سين ديال هاد لي تيرم. هنا بلس 3 تولي موان 3 وهنا موان اكس تولي بلس اكس. صافي ساليت ونكتب جوستيفيكاسيون ديالي كار هاد 3 راه انفيريور ستريكتومون ا x 3 inférieur strictement x وهاد هادي راه هي هادي راه بحال 3 inférieur strictement x. انا كتبت بهذا الشكل هذا. داكوغ دونك ليكزيرسيس الاول سالينا. نمشي ليكزيرسيس 2 اون ريزو دونك كنحلوا هادوك المعادلات. دابا تبعوا معايا الله يرضي عليكم. نبدا بالمعادله الاولى غاسين ديال x moins 5 égale à 0 signifie que bien sûr on a هنا نطبق هاد القاعده ديال الله يرضي عليكم. هادي لا فالور ابسول ديال شي حاجه كتساوي 0 سينيفي كو هذاك الشيء اللي كاين لداخل ايكال 0. هادشي اللي نجي ندير هنا نمشي ناخذ هادشي اللي كاين هنا لداخل نديرو ايكال 0 موان 5 نحول الجهه الاخرى تولي x ايكال 5. اذا ليكواسيون ادمي اونيك سوليسيون اللي هي اس هي 5. هنا عوض نكتب في خاص نتوما في الطون كومان تبداو تعاودوا تكتبوا لي سوليسيون كوم سا اس فرنسي تنقولوا سوليسيون ديال ليكواسيون تندير ايكال وكندير واحد لاكولاد واحد اللامه وهذا العدد تنديرو هنا لداخل. تتعني ان ليكواسيون عندها سوليسيون 5. سوليسيون ديال ليكواسيون سي 5. داكوغ وندير هاد اللامتين هادو لو دو اكولاد. داكوغ تري بيان. ندوزو عاوتاني ليكواسيون واحده اخرى. ناخدو هادي عندي لا فالور ابسول ديال 2x moins 3 ou moins 1 pardon égale quoi égale à 3. هنا شنو نطبق في هادي؟ نطبق هادي هاد القاعده
لا فالور ابسولي ديال شي حاجه كتساوي ان نومبر بوزيتيف. لا فالور ابسولي ديال شي حاجه كتساوي واحد النومبر بوزيتيف. دونك نطبق هادي اكزاكتومون. شنو نجي نكتب هذاك الشيء اللي كاين داخل ايكال هذا هو ايكال لوبوزيت. دونك شنو نجي نكتب هنايا 12x موان 1 ايكال على 3. و هادشي اللي كاين هنا لداخل اللي هو 12x موان 1 ايكال كوا لوبوزي ديال 3. شحال لوبوزي ديال 3 سي موان 3. ولاو عندي دوز ايكواسيون. كانت عندي غير ايكواسيون وحده ولاو عندي جوج ديال لي زيكواسيون نخرجهم ساهلين هادو بروميير دوغري. 2x تبقى هنايا ناقص واحد الجهه الاخرى تولي 3 زائد 1 تولي هي 4 ديريكتومون كتبتها. هنا 2x تبقى هنا ناقص واحد نحولها للجهه الاخرى تولي ناقص 3 زائد 1 وناقص 3 زائد 1 هي ناقص 2. انا زربت شويه. اذا اكس شنو تساوي 4 مقسومه على 2. شحال 4 على 2 راه هي 2 ديريكتومون. او x égale moins 2 sur 2, moins 2 sur 2, directement نكتب moins 1. إذا أنا شحال عندي من سوليسيون؟ عندي دو سوليسيون، عندي 2 عندي moins 1. كنجي نكتب s. داكوغ أيوا نكتب الجملة غنولو نديرو رموز s ونفتح واحد اللامة ونكتب الحل الأول اللي هو moins 1 بوان فيرغول ونزيد الحل الثاني اللي هو 2 ونسد هاد اللامة هادي. داكوغ عقلوا على هادشي الله يرضي عليكم. ناخد عاوتاني إيكواسيون وحدة أخرى x plus 7 ايكال موان 6. هادي تتشبه لهادي. المشكل اللي كاين هنا عندنا فالور ابسولي كتساوي نومبر نيجاتيف. شنو تنعرفوا على لا فالور ابسولي هي توجور بوزيتيف وهذا نيجاتيف. بوزيتيف ايكال نيجاتيف سي امبوسيبل. داكوغ. اذا هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون نا با سوليسيون. داكوغ. اذا هنا شنو نجي ندير اس ايكال ما عندهاش سوليسيون. ملي ما تكونش عندها سوليسيون تنديروا هذا الرمز هذا صفر وفيه هذا الخط مايل تتقرا هذه لونسومبل فيد. سافوزير هاد ليكواسيون راه ما عندهاش سوليسيون. اوليو باش نكتب جمله نكتب ليكواسيون نا با سوليسيون دون ان نجي ديريكتومون ندير اس كتساوي لونسومبل فيد وندير جوستيفيكاسيون كار هاد اكس لا فالور ابسولي ديال اكس بلس 7 راه يلي بوزيتيف ياك اي موان 6 راه يلي نيجاتيف راسها من زيرو. هادي هي الجوستيفيكاسيون باش نجوستيفي لا ريبونس ديالي. نمشي عاوتاني واحد ليكواسيون وحده اخرى نقدروا فوالا نقلب هنايا باش الامور تبقى واضحه. ناخذ هادي لا فالور ابسولي ديال 3 x موان 1 ايكال لا فالور ابسولي ديال x موان 2. هنا نطبقوا هاد القاعده الله يرضي عليك. هادي عندي فالور ابسولي كتساوي فالور ابسولي. اشنو تندير؟ دونك شنو غادي ندير؟ فالور ابسولي كتساوي فالور ابسولي. كناخذ هادشي اللي كاين هنا لداخل نكتبو كيساوي هادشي اللي كاين لداخل و هادشي اللي كاين لداخل كيساوي لوبوزي ديال هادو. شنو لوبوزي ديال هاد التعبير هذا؟ كنمشي غنبدل غير الاشارات. بلس اكس تولي موان اكس موان 2 تولي بلس 2 ولاو عندي دو زيكواسيون. نخرج هادي بحدو وهادي بحدو. هنا 3 اكس نقربوا عند هاد اكس نحولوها تولي موان اكس موان 2 تبقى في بلاصه ناقص واحد الجهه الاخرى تولي واحد و 3 اكس موان اكس نحولها لهاد الجهه تولي اكس 2 تبقى في بلاصه موان 1 نحولها لجهه تولي واحد. هنا 3 اكس موان اكس سي 12 اكس. هنا موان 2 بلس 1 سي موان 1 او 3 اكس بلس اكس سي 4 اكس et 2 plus 1 c'est 3 x شنو تساوي moins 1 sur 2 ou x شنو تساوي 3 sur 4. دونك سوليسيون ديال هاد ليكواسيون عندنا دو سوليسيون. السوليسيون الاولى نكتبها هي ناقص 1 على 2 بوان فيغول. السوليسيون الثانيه 3 sur 4. الترتيب غير المهم هنا يبدا باش ما بغيتي. داكوغ. ساليت عاوتاني هنايا نمشي عاوتاني لهاد ليكواسيون. شنو عندي لا فالور ديال 4 موان 12 x موان لا فالور ابسولي ديال x ايكالا 0. فوالا كاين اللي غادي يشوف هادي كاين اللي غتخلعوا هادي. هنا عندنا دو فالور ابسولي. سي ميو ان هاد لا فالور ابسولي هادي نحولها للجهه الاخرى نخلي هادي في هاد البلاصه تولي 4 موان 12 x وهاد ناقص هاد لو تيرم اللي نحولو للجهه الاخرى هاد موان تبدل تولي بلس تولي سولمون لا فالور ابسولي ديال x. بحال هاد التيرم هادو كله حولناه نغيرو الاشاره ديالو. دابا شنو ولا عندي؟ ولات عندي هاد المعادله كتشبه لهادي. داكشي اللي درت هنا هو اللي غادي ندير هنايا. شنو غنجي نكتب 4 موان 12 x ايكال هادشي اللي كاين هنايا و 4 موان 12 x ايكال لوبوزي ديال x اللي هو موان x. هنا موان 12 x غنخلوها نقربو عند هادي x 4 نحولها تولي ناقص 4 و موان 12 x نحولها عند هادي تولي بلس x و 4 نحولها تولي
ناقص 4. هنا موان 3 إكس. هنا موان 4. هنا موان إكس. موان 4. غتولي إكس هنا شنو غتساوي؟ موان 4 سور موان 3. أو هنا نضرب في ناقص 1 هنا وهنا تولي إكس إيكال 4. هنا هاد موان يمشي مع موان تولي إكس إيكال 4 سور 3. وهنا إكس إيكال 4 نعاود نكتبها. إذا لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون شنو هما؟ إس عندنا 4 سور 3 وعندنا 4. سي فيني. داكوغ. دونك كيفما تشوفو أمور راه بسيطة مكاينش شي صعوبة. ناخدو عاوتاني شي إيكواسيون وحدة أخرى. ناخدو هادي. عندي لا إكس أو كاري موان لا فالور أبسولو ديال إكس إيكالا 0. داكوغ. هاد المعادلة بغينا نحلوها عندنا واحد الفالور أبسولو هنايا. كاين بزاف طرق باش نحلو هاد المعادلة، مي أنا نحاول نوظف غير القواعد اللي حنا هضرنا عليهم. كنت ديجا قلت واحد إكس أو كاري، واحد القاعدة هضرت عليها أنايا. إكس أو كاري عندي الحق نكتب على هاد الشكل غاسين لا فالور أبسولو ديال إكس لو تو أو كاري. القاعدة هادي عندي. دونك غنحاول نوظفها أنا. هادي إكس أو كاري نجي نكتبها هاكا موان وهادي نخليها في بلاصتها. من بعد هاد لا فالور أبسولو ديال إكس أو كاري راه بحال عندنا لا فالور أبسولو ديال إكس فوا لا فالور أبسولو ديال إكس. هادي ضربنا في هادا تولي. دونك نقدر نفاكتوريزي هنايا، ندير التعميل نعمل في لا فالور أبسولو ديال إكس غتبقى وحدة هنايا. وهنا راه بحال عندنا واحد في الفالور أبسولو يبقى واحد. شو ولا عندي؟ ولا عندي برودوي الفاكتور الأول والفاكتور الثاني. برودوي ديال دو فاكتور إيكال زيرو صافي الفاكتور الأول إيكال زيرو والفاكتور الثاني اللي هو راسين إكس موان زان إيكال زيرو. هادي قاعدة عندنا ها هي فين هي. لا فالور أبسولو ديال إكس إيكال زيرو صافي دير إكس إيكال زيرو. هاهي إكس إيكال زيرو. أو هنا هاد لا فالور أبسولو نخليه هنايا وهاد ناقص واحد نحولو للجهة الآخر غيولي واحد. دابا علاش حولت ناقص واحد للجهة الآخر؟ باش تولي عندي هادي تتشبه ليا لهاد الكتابة هادي ونطبق على هاد القاعدة هادي. دونك اش غيولي عندي هنايا؟ إكس إيكال زيرو غادي تبقى. و هنا هاد لا فالور أبسولو إكس ديال إكس إيكال 1 صافي دير كو إكس إيكال 1 و إكس إيكال لوبوزي ديال 1 اللي هو موان زان. شحال عندي من سوليسيون؟ عندي هنا 3 سوليسيون تنكتبهم كاملين. 0 1 موان زان. سالينا. غادي نمشيو للمعادلة الأخرى. نمشي لهادي أو متراجع هادي إنيكواسيون. عندنا إكس موان 4 انفيريور إيكال 3. هنا عندنا واحد القاعدة تتهضر على هاد الإنيكواسيون هي هادي. فين ما نلقاو شي إنيكواسيون على هاد الشكل نحاول نكتبوها سو سيت فورم. Donc ça équivalent quoi? Ça signifie que, ou bien équivaut à quoi? X moins 4 inférieur à 3 et l'opposé de moins 3. Ici, à l'opposé de 3. تكون عندنا شي حاجة فالور أبسولو يصغر من واحد نون بوزيتيف صافي ديال أن هادشي اللي كاين لداخل راه كومبخي أونتر 3 إي لوبوزي ديال 3 اللي هو موان 3. هنا شنو غندير؟ غندير غير لونكادغمون ديال إكس. ملي نلقى لونكادغمون ديال إكس راني جاوبت. هنايا باش نتخلص من هاد ناقص 4 نزيد 4 هنا وهنا وهنا. دونك إلا زدت هنا 4 غتمشي ناقص 4 مع 4 تبقى غير إكس. وهنا نزيدو 4 اش غتولي؟ ها هي نكتبوها 3 زائد 4 هنا موان 3 بلس 4. موان 3 بلس 4 سي 1 تبقى إكس وهنا 7. دونك هاني لقيت السوليسيون ديال هاد ليكواسيون. إكس إلي كومبخي أونتر 1 و 7 ça veut dire السوليسيون اللي ترمزو لها ب اس شنو تساوي؟ تساوي لانترفال 1 7. لانترفال 1 7. D'accord? Les nombres qui sont compris entre 1 et 7, il appartient à cet intervalle. عبرت عليهم بهذا الانترفال هذا. D'accord? نمشي عاوتاني لواحدة أخرى ناخدو هادي. لا فالور أبسولو ديال إكس بلس 6 سوبيريور إيكال 5. هنا هادي تتشبه لهادي الآخر. لا فالور أبسولو ديال شي حاجة كبر من واحد نومبر بوزيتيف. هذا نومبر بوزيتيف مزيان. دونك نطبقو هادشي اللي كاين عندي هنايا. شنو غنجي نكتب هنايا؟ غادي نكتب x plus 6 supérieur égal à 5 ou x plus 6 inférieur égal à moins 5 l'opposé. هادي une équation عادية نشد 6 نحولها للجهة الأخرى تولي 5 moins 6. هنا x inférieur moins 5 moins 6. هنا x supérieur égal à moins 1 وهنا ou x inférieur égal à moins 11. هنا ساليت كنجي ندير s شنو تساوي؟ شنو هي السوليسيون ديال هاد ليكواسيون؟ ملي تنقول إكس كبر من ناقص 1 بلس انفيني يعني تنهضر على هاد لانترفال موان 1 بلس لانفيني.
Les nombres réels qui sont supérieurs ou égal à moins 1 هما les nombres réels اللي غيكونوا في هذا الانترفال moins 1 plus infini. هاد او ديما تنعوضوها بهاد الكتابه هادي union. داكوغ. الا كانت عندنا اي تنعوضوها بالانترسيكسيون انتر. هنا عندنا او دونك غنديروها ريونيون. وشنو هي السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي؟ اعداد اللي هما صغر من ناقص 11. صافي دي هنا تنهضر على الانترفال موان لانفيني موان 11. هنا راه عندنا ايكال فوالا موان 11 وبطبيعة الحال هنا فيرمي. داكوغ. و تنكون جاوبت على السؤال ديالي. غادي نمشيو لإيكواسيون وحدة أخرى. ناخدو هادي لا فالور ديال إكس موان 6 سيبيريور إيكال à موان 7. هنا شنو تيبان ليا؟ فالور أبسولي كبر من واحد نومبر نيجاتيف. هادي راه توجور بوزيتيف وهادي نيجاتيف، وأنه بوزيتيف راه ديما كبر من واحد نومبر نيجاتيف. إذا هاد لينيكواسيون راه توجور فري. Ça veut dire l'ensemble de solutions هنا غادي تكون هي R. ونجيستيفي كار غادي نكتب هادي راه بوزيتيف وهادي راه نيجاتيف، ولا كار اون سي كو ان نومبر بوزيتيف اي توجور سوبيريور كان نومبر نيجاتيف. داكوغ. إذا هنا إذا مادام هادي توجور فري pour n'importe quelle valeur de x de r donc s راه هي l'ensemble R. دونك ما عنديش مشكل هنايا. نمشيو للآخرى. عندي 12x plus 4 inférieur strictement à moins 8. شنو تنلاحظ هنايا؟ هذا نومبر نيجاتيف وهذا فالور ابسولو تنعرفها راه بوزيتيف. شنو تيبان ليا هنايا؟ نومبر بوزيتيف انفيريور ستريكتمون ان نومبر نيجاتيف. واش ممكن هادي؟ سي امبوسيبل. ما يمكنش واحد نومبر بوزيتيف يكون صغر من نومبر نيجاتيف. بالتالي هنا ما عندناش هاد لينيكواسيون، ما عندهاش سوليسيون. اذا ندير اس ايكال لونسومبل فيد. هاد لونسومبل فيد كندير زيرو وخط مائل بحال هكا. هادي تتعني لونسومبل فيد سافو دير ان هاد لينيكواسيون ما عندهاش سوليسيون. ونجي نكتب كار هذا راه بوزيتيف وهذا راه نيجاتيف، و سي امبوسيبل دافوار ان نومبر بوزيتيف انفيريور ستريكتمون دان نومبر نيجاتيف. داكوغ. فوالا فيديو اليوم انتهى وحصة اليوم انتهت. أشكركم على حسن المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.